في مساء غريب، اجتمع الأثرياء حول مقهى فاخر تتلألأ أمامه السيارات اللامعة كأنها تيجان من نار، بينما وقف بينهم رجل عجوز بثياب ممزقة وعينين أنهكهما الجوع. لم ينتبه إليه أحد، حتى خرج المليونير المتعجرف فارس الدمنهوري وهو يلمع مفتاح فيراريه الحمراء. رفع المفتاح أمام الجميع وقال بصوت يقطر غرورا: إن استطعت تشغيلها فهي لك. كانت لحظة بدت للجميع مسحة سخيفة، لكنهم لم يعلموا أن هذه اللحظة ستقلب حياة كل من في المكان رأسا على عقب. كان المشهد مام المكهي شبه منصة أرس فاخر هست تراس السيرات البايز بلواني اللامة أمون راو الناوس المصاب علي الستة المدن أونه مواج منظر سائل رجال الأمال زهوان يتفاخرون بساطة ملزب والنسايد بادلن الحادث أن السفر والم جويرات لم أون هد توقون وجود رجل أجوز بساب بال قد غرمسر تلو الليلاتو بالو عمل الجوز كان واقفا قرب الجدار يستند علي أساي الخشب المنهود بشول بسيط جسد ايلزيل فيزها تابع وملامه تيو أن سنوت طول من الشكاك لم أون شهز ولم أون طلب شاع فقط كان آزر إلى السيرات ومن حاول تزور شقديم شكميم زامو منز زمن بعيد سم زير فارس الادمو وري خطوة ثابت صوت آل أبسامت لامه أونه مسنو من الغطرس ذاتا اقترب من الفيري ذات اللون المر الكاني تلو التي يقلن سمن عادل المزان السنو لباز الكرة السر ومسب دي الستة اللامه قبل لطفت إلى الجوز الشيخ التري إزي اللطف رفع المفتاح في ايلواك فالتفتت الكاميرات والواتف لتوسك الهز نستتات شغلي فيلو زهو الناس الباز صخر الباز سور والباز شفق لون الجوز أوت في بالنظر إلى السير سمرف رسي ببتك وكال بصوت إد نوفت بولمتو سجل تزر أما لم تزر من قبل إنا بد السمت بطل السا تراجي باز الحضور خطو إلى الخلف لماذا يتحدث الجوز بيزي السكا الزن نفسي مي وينوها من الجو ربو أكلي فارس زهو طول جلت الهراس بتسمون میں بدف علم جامل بینما بریک الصخر ازداد حد في اوے رنا مالدو الشيخ تقدم الجوز بخطوات بت والصوت تصدر أساي الخشب علي الرز كان شبه بتان في صمت الجميور كان الباز يتساكل ستته حتى فتح باب سار حدس فالنزم الجد تعتمد علي حساسيات لوترون لا اعرفه حتى وصر من الساين وقف مام الفيرري مديد المرتجف نحو سطح السير والمس عليول بسب واحد فقط انہیں اسد کا قدمہ سم غلق اوے للحز اون را المہرو عادت لے زورات بے فتح اوے وزاید علی علم قبض والم فاج فتح الباب فی ہرو سلس انہیں عرف بال سبت موین الحساس حابس نفاس الجمیور جلس الجوز فی المقد المامی كان المشهد غير قابل للتصديق رجل رتجف من الزوف جلس في مقعد مخصص للمغامرين والسرية وزا أساي جامبا مرر صابي ببتك علي جلد المقعد سم علي لو القاد قبل امس لنفسي علي منزور علي من خان للسنين فارس سرخ افتا المهرو الشيخ لندين كان هزو سوامل مد الجوز يدنه زر التشغل لون بدل زغت مباشر مرر صابه بسق فوق مجمو زرار اونه لو مفات عرفه منز زمن سم دار المفتاح بهريو دك اشتلت السير ارتفت الزواك داخل الله اون الفيرري تستقبل صابها الحقيقي المهرو تلك ادراء اولا ارض جفت لي الرز الجميور عليه شوك فارس اقترب بخوف مزمر مصادف لون الجوز التفت لمن خلف الزجاج وقال علم صادف لا تفتح قلب مهريو عرف صاحبه سم وزا قدمه علي الادواس بكو خف فيزر المهرو ول مر بدا فارس خافا بد الجوز بطهرا ناكل السريات بخف لا يقدر عليه لامن خبر القاد سنوت طول لم تاسر لم تردى بالكنيت صرف انه والد داخل سار سباك الباز بدشوفين الرجل لس مجرد مشرد وما إبدو سم وبيدوك جميل هرو السير للمام ببتكي سم واسر
حتى سرحد ألم تجميره نيكودا الجوز يكود الفيري عادة السير إلى مؤويني الولي بد كمزيل تف المهرو أو خرج ثم حمل اللسا وقف بسبات لقد فعلت ما طلبت التف بولمتو الجميور اتف فارس تجمد لون غروري دفع للردو لا نونت فعلنا تعرف السيرات فلتظهر إيزي السير لو وما تداو طلب من فارس الحكم بالنزم اللوترون المعقود زنان الرجل سيخفك إيزي المر الجميور عاد إلى الشو بعض هم بد يسخر مجدا تراجي الشيخ خطو آيتزو جسد من الاتوب سعد السن سوئر لون فج رف رسري او انت في اوي نار جد نار رجل ايتسكر تارخي امس شعب من الخلف لامون السهازا مراد الخالدي انشرت الهمسات اسم قديم سطور في ايندس السيرات رجل اخت في قبل اكود بعد انير شرطي الجوز ابتسم جل اونت مراد الخالدي سمعاد إلى المكأد وبد زغت بصابة علي لوت الحكم في فتح أدادات لا إعرف سوي شخص سمم شاع شبه عليه وفج فاتح وزا السباق المخفي السير دوت ووش مادني ساتس الناس سرخا فارس بديت راجه ثم انطلقت السير فيسا المكهي أونه برك همر استرز با الجوز موير لا يمتلكا لاسا محترف أشما المهروت كلبا وكالبا الاتفافت دك تسرى مجنون سوت إدر تشكو السما او توقفت مام فارس فج حتى أود يسكت خرج الجوز ببتك وقال من يستن بالزفاك قدز جبلا ناما كان المطر قد بد يشتد فوق راوس الحاضرين وان السما نفسه كانت تراكب المشد بكلك فارس وقف في منتصف السا حاول ستيد ابوتباد ما شير الرز قد انزل قد من تحت قدمه ما الشيخ مراد فوين واقف عالف قرب السير لطقت نفاسه ببت لون نظراته كانت ثابت وجبل لاتيزه الرياح تقدم فارس خطو إلى المام وسوت رجف رغم محاولاته خفاك زلو نت أدزن نو انتصرت شغل السير وقعتها لا يعني نو تستحاكي ارتفت بعض الهمسات في الحشد وانقسم الناس بين من فارس حاول الترب ومن الشيخ ربما وصل إلى قسمة ستتفعله لون الشيخ مراد لم تهرو كان أنظر إلى فارس نظر رجل خبر الدنيا وعرف اللجوء التي تتغير مع المصالح اقترب هد الشبان من الصفوف الخلف وقال بصوت مسمو لون فارس لقد رأى أولشهي الرجل عرف السير وسر منو تجمد فارس للهز ثم رفيد بغزب أسمت التهدي لم أون مجرد شغله روي نغري نكن فهم نظمتي اللوترون نعرف تفاصل مسل مال کا الحقيقي بعض من كانوا سفكون قبل قليل وما براوس هم اون الشوبت تسلل إلى قلوبهم كان الموقف غربة ألف الاحترام اللازي حصل عليه الشيخ بد إتراجه كل ألف تحت زغت علمات فارس وحت أيلواك سار سكل اون أولشك أدزر ما سيحدث بعد إيزي الالهز آيتز جسد الشيخ للهز او عادت قدماء تخونان فتراج خطو إلى اللورة زهو فارس بصوت آل وارتفت میں زهوت خرمن صفوف المتفرجين كان زلو المشيد شبه بسيم تنيل علي كرم رجل تاب وسر مماهش لون الشيخ غمز آوي للهز تنفس بمك ثم فتحما من جديد اون في اويش لم رهد من قبل تغور وجه بالو عمل لم وجه رجل موصور بالوجه خبر وزوريات وقدر مدش علي النيوز من تحت الرماد صار ببت نهو السير ووزا يد علي الباب ثم نظر إلى فارس وقال بصوت إد تريد نتعرف نونت فيمري حسنا سرو شالف لم ترفي هاتو فتح باب السير وجلس داخل بسبات انہیں عاد إلى شباب في لحظ واحد صابه بطة تتهرئ فوق زرار لو القاد بانسياب غريب اون تاز فلهنا قدما علي العرف من سنين انهنت راوز باز الحاضرين للمام فضول شديد حتى حد الرجال قال علي نيلا إتلم سے اب سالف الرجل عرف اول ظرفه زغت الشيخ مجمو من الزرار فصدرت من السير نغم لوترون هاد تبا ومز زرق في الشاش على دخل شك الجميور بصوت واحد
ایمس شاب کنکف بالقرب من اللنفس نے فتح نظام السباقات حاضا لا عرف حتی معظم المالوین ارتفت سوت الدیش او تھولت السائلہ موج من الترکب فارس تجمد فی معوین اختفت ابتسامت المستنا وبدا اونر شبہانہ من الماضی عبد لسکات غرور الشیخ اسدار نحو فارس نظرات ایز المر کانت کو من اولی الان الوفی حاضا وساد سمت مرب سمت اوشف للجمین اللب التی بد فارس لمتعد ملو الف لے بد المطر یزدد خف قطرات صغر تتساکت علی رز المکھی علم بل البالزک بینما الجوز کف وسط السا ان بطل خرج من مارتول لامل صفاء ولا درا بالمل کرم لا تنوسر کن الناس یکتربون مواحدیہ تلو الاخر بعض ہم صافہیں و بعض ہم این کے او اخرون عاطفون بال نظر لیب جاب صادق لمجد حدر ملبس الممزک بالروا رجلا سمد مام زمن کاس وانت سر علی قلب زنوان اے اعظم منس زمن ما فارس فقد وقف دیا ائزر ایلا الرز انہیں فقد عمر علیفی لحظ واحد کن یسما علمات الجمیور حولے و تتاوے دون کست حاضا ہو الشرف الحقیقی لس الغنی قوی ولیس الفقیر ضعیف علیب لا تاشتری تائش رفارس رس نحو الجوز کانت نظرات تحمل لول مرشا لم اعتد علیہ الانوسار اقترب منبیبت خطوت ساکل اون الخطوط سب خلف سنوت من الاورور القدیم وقف مام الجوز وقال بصوت شب اعتذار طفل لقد ست السن بو وسط السن بنفس زا الجوز لم رد مباشر نظر فی اوے تولا امالو نفتش ان بقا النسان التی ما زالت آلک بدخلے سم کال بصوت عید آ فارس ازم مامون ملوے رجل لیس سار فافر بالقلب عرف قیمت ارجف فارس اون العلمات اخترقت شاہ ذل مغلقہ داخل السنوات اینا حدث شکلم توقع حد اقترب فارس من الجوز سم انہنی کلا انہناک احترام لات شبے انہناک الخوف او ایلیزم بل انہناک رجل درو خطا کے کال بصوت مباوع علمتنی درسا للنسائے علمتنین النسان لا عاقس بسابے ولا بمرے ولا بملے ابتسم الشیخ بہنان وقال التوازو آ فارس ہو الطریق الوحید اللازی یبکی النسان واقفہ میما سکت سم استدار الجوز مجیہ نحو الطریق خطوتی بطلون مل بسبات رجل عرف خران قیمت لیست فیما خسرے بالفی معلم خسرے بدا اورامت کن المار بزرون لیبجاب والد فال تبون خطوتی باو تلما بالفضول ولول مرمن سنین تول شیر الجوز الہاما زالت تمن ہے سببا لی مشی بسبات سببا شب الزک اللازی یخرج من وسط الظلام ما فارس فقد وقف سامتا شاید تلو الخطوت تبتاد شاہ فی شاہ شیر بوخز ملم فی صدرے لونے کن وجہ الحق الوجہ اللازی یولد مو النسان من جدید نظر ایلا سیرت الفیرری التی کانت مصدر غرور السنوت سمکال بصوت منخفس لنفسے معکم الحدید زا خسر صاحب نفسے الجمیور اللازی کنشول زوزا قبل دقائق سار الان ادا ادوکا شب احترام الالحز کانت الیون علی تتبو الجوز حتی اخت فی خلف الزاو بینما قطرات المطر تتساکت انہیں توقع نیا لا تانسی وفی تلو اللیلاتو انشرت الکس فی علمدر علی وفی المکہ وفی المجلس وفی البیت کن الناس یرون ما حدث لا اہولفا سار و تحد بالاودرس اوبر الکرم لا تسکت میما سکت الجسد والب لیست امتیاز الغناک بالتاج ملے من ملو کلبان کا کانت تلو اللیلاتو درسال ان آمہ وشید علین النسان مون صبح ازمنا حتی لو کن فقرا متبا مؤلفا تالما نمل شاہ لا با ولا حشتری اورامت